صباح النور عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كيف صبحتوا؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وبالصحه وهذا الوقت وباش ما تمنيتوا ان شاء الله. اليوم غنعدل واحد الكروكيطات، قلت علاش ما نديرهمش ندير لهمش فيديو. غنعمل واحد كروكيطات ديال الدجاج ان شاء الله. خليكم معايا انا غنوريكم المقادير. دابا غنتوكلوا على الله. المقادير تقريبا عندي 800 غرام ديال الدجاج، الصدر ديال الدجاج تقريبا 800 غرام. راه كان في الفريغو، انا خرجته راه تطلق. غنقطعو ان شاء الله رقيق، هانتوما غتشوفوا معايا. وعندي جوج بصلات، غنحتاج. وغنحتاج بطبيعه الحال الزيت. غنحتاج يطرد الحليب ان شاء الله. وغنحتاج الابزار الابيض، شنو اسمه كوزه، والكوزه والدقيق ان شاء الله. واحد قنوره ضروري، كتعطي يعني ضروري كتعطي البنه ديالها. والملحه وما ادراك ما الملح. شكون اللي عاقل على هاد الغراف هذا ملي كنت صغيره كان عندي تقريبا ما فايتاش 10 سنين، 9 سنين 10 سنين. كانت كتعطيني امي فيه الحليب ولا اللبن، لا كان كتقولي ديه لواحد المراه، مراه كبيره ما عندهاش الولاد، سميتها الكبيره، نقولوا حنا خالتي الكبيره. لو كتعطي لي امي فيه الحليب كنت مغاده به، ما كنتفاكش انا وياها غاده به، وراه كيتكفح لي منه الحليب وانا غاده به بحال اللي مشاده انا والغراف. شوفنا شحال كتهلا. انا كنشوفو كتجيني الضحكه ديال هاد الغراف. شحال من عام كما كتشوفوا، نسيت ما قلت لكمش شنو سميتو، المطاغد. كنحتاج المطاغد والزبده. غندير شويه دابا الزبده في المقله باش غنشحر فيها ان شاء الله صدر الدجاج. خليكم معايا هكا. نزيد شويه بركه. دابا غنقطع الدجاج رقيق ان شاء الله، وانا غنوريكم الحجم اللي كنقطع عليه. انا كيعجبني نقطع الدجاج هو شويه مجلمد هكا، كنتحكم في التقطاع. يعني الا كان مطلوق مع الماء ديالو وداكشي ما كيجيش، ما كتقطعيش كيما بغيتي نتيا بطروفه رقاقين. يعني من الاحسن يكون شويه باقي شاد، باقي مجلمد هكا، وكنقطعو كنتحكم فيه. شوف كما قلت لكم مجلمد هكا، كتحكمي في التقطاع ديالو، كيسهل عليك باش تقطعيه. كيجيك ساهل باش تقطعيه، وكتقطعيه بالشكل اللي بغيتي نتيا. اما لا تطلق مع داك الماء ديالو وداكشي ما صافي كيبقى كيتقطع القطروفه. ها دابا هذه مطلوقه، ما تقطع ليش كما بغيت انا، ماشي مشكل. هذه غير الشرح باش يكون واضح وصالح. هاكا كيكون مجلد، شوفي كتحكمي في التقطيع ديالو. غنديرو ان شاء الله دابا هاد الدجاج كله هزو نقطعو ونعملو في المقله، وهانتوما معايا غتشوفوا. كما شفتوا انا قطعت الصدر ديال الدجاج كامل، قطعته. ودابا ان شاء الله غنقطع البصله حتى هي، غنقطعها شويه رقيقه
نتوما غتشوفوا. يعني انا كنفضل الحاجه تقطع رقيقه احسن. علاش؟ حيت ملي غادي تخدميها باش تعرفي تحكمي في الفورمه ديال الكروكيطاس. هكا كنقطعوها عادي. خليكم معايا غنقطعها دابا كامله وغنديرها ان شاء الله في الكامله. هانتوما معايا كما كتشوفوا انا على يساري بقى لي غير هاد النص. ايوا صافي كنعملوها في الكامله ديالنا. هذه سالينا بها. نعمل شويه د الملح وغنشعل على البوط. كما شفتوا انا عملت شويه د الملحه البصله. غندير لها الزيت ان شاء الله. تعال نكثر الزيت حيت الدقيق خاصو الزيت. وغنشعل على البوطه وخليها تشحر شويه. اما صدر الدجاج غنعمل له هاد الكنوره. وغنعمل واحد المعيار قد مطابق. معيار قنيت راه السر ديال الكروكيطاس هو هذا المطابق هذا. حتى هي غنشعل على البوطه. نشعل على البوطه مجهده على وديت الدجاج باش ما يطلقش لينا داك الماء ديالو. البوطه كنشعلوها مجهده. ما كنخليوش يطيب بزاف حتى كيبس، يعني غير يتشحر شويه حتى البيوضيه كنطفيو عليه، حيت الصدر لا طاب بزاف كينشف. ما بغيناش يناشف. كما كتشوفوا الدجاج ديالنا بارك عليه طاب نطفيه. يعني صافي بياض راه طاب. يعني لا طاب بزاف غينشف لينا. حنا ما بغيناش يكون ناشف حيت راه مازال غيتخلط مع الحليب ومع الدقيق ومع كلشي. اذا الصدر ديال الدجاج ها هو طاب لينا. حيدوه من فوق البوطه. نحطوه على التيسان. شنو اللي باقي لنا؟ باقي لنا البصله شويه غتهز لنا الطياب. ما فيها باس نتسناو شويه. هاهي كتشحر البصله. هي كتشحر لينا البصله ديالنا واحد 3 دقائق ولا 4 دقائق، وهذيك الساعه نكملوا ان شاء الله. كما شفتوا البصله ديالنا براك عليها ولات ذهبيه، يعني دبالت. دابا شنو غندير ان شاء الله؟ دابا غندير الدقيق. شوفوا كيفاش رجعت لينا البصله.
واخا ما كتبانش لكم، يعني رجعت صفرة ما بقاتش بيضاء كما قطعتها. دابا غندير الدقيق. بسم الله. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. أنا كندير 6 المعالق. بون على عيني ميزاني باش ملي تجي تقليهم ما يتحلولكش في الزيت. هذه هي الوصفه ديالنا. دابا كنقليو داك الدقيق ديالنا مزيان في ديك الزويته مع البصيله باش ما تبقاش لينا الدقيق ما يبقاش يخضر. نقصوا شويه من البوطه ونقليو مزيان ان شاء الله باذن الله باش ما تجيش لنا فيها داك لوغو د الخضوريه ديال الدقيق. حيت بحال هكا الدقيق كيتقلى يعني كيطيب، واخا راه شراب ديال داك الزيت ما بقاش بحال البيشاميل. نشفات لي الدقيق حيت شربت هاد الزويته. وهكا كنحمروه مزيان ان شاء الله في هاد الكاميله، واحد 5 دقائق هكا ولا 6 دقائق. بما كتحسي بداك الدقيق راه صافي ما بقاش يخضر. كما كنشوفوا ها نتوما داك الدقيق ديالنا شرب هذيك الزويته وشرب هذيك كلا هذيك البصيله بصفه نهائيه. شوف كيف رجع، يعني كتحسي بداك الزيت داك الدقيق تقلى في داك الزيت، ما بقاش فيه المذاق الدقيق بصفه نهائيه، يعني بحال اللي طابت. دابا شنو غنديرو ان شاء الله؟ دابا غنخوي الحليب. كنظن غدي ليا يطرو واحد الكاس. طيب هو اللي يطرو ديال كامل، حيت عارفه انا هاد درت 6 المعالق غتهز ليا يطرو شي حاجه. نزيدو في البوطه. دابا شنو غندير؟ دابا ان شاء الله غندير هاد صدر الدجاج. من حد الحليب باقي خضر باقي ما طايبش، غندير شويه د الابزار حيت لا طاب الحليب وسخن غيتكور لي الابزار. وبالخصوص الكوزه كتكور بزاف، اذا نديرو الابزار هو الحليب باقي خضر. نديرو الكوزه، كنكثر انا شويه الكوزه، كيعجبني فيها هذاك اللوغو ديال الكوزه. ودابا ان شاء الله غنبقاو نحركو، يعني ما كنحبسوش من التحراك. دابا وفي نفس الوقت غنخويو نديرو هذاك الصدر ديال الدجاج ديالنا. نديرو الصدر ديالنا ديال الدجاج ونقابلو الكاميله ديالنا بالتحراك. وهاد المقله ما كنغسلهاش، كتبقى هكا حيت غنحتاجها. غندير فيها الماصه ملي غنسالي، غنعمل فيها الماصه نيت، ما كاين علاش نغسلها. هانتو كما كتشوفوا كيجيو تيقوا بيا، راه كيجيو هائلين هاد الوصفه هذه. والسر ديالها هو المطاغد ولا بالعربيه ديالنا الخردل. هذاك هو السر ديال الكروكيطاس. وين ثاني كنور والكوزه، يعني هادو هما اللي كيلعبوا دور
دابا راه باقا عندي ليكيد، وملي حدا غادا طيب وهي غترجع لي ماسه غتنشف. وغنزيد الحليب، غنزيد واحد الكاس تقريبا، كنظن على حساب الدقيق. كما قلت لكم ها هي دابا شربات ليا داك الحليب، ودابا كنعطيها تحرك، ما كنوقفش، خاصها تحرك يعني باش كتحسي بها انها راه طابت. دابا واخا راه شربت لي الحليب مازال مطلوقه، حيت هي راه خاصها تنشف. ها نتوما كما كتشوفوا ها هي بدات تقالي، دابا بدات تتقال بزاف. كما شفتوا غنزيد غير شويه د الحليب، ما غنزيدش شي كاس، غنزيد غير شي شويه بارك، يعني حسيت بها طابت. وفي نفس الوقت رانا ذقتها هي هذيك من الملحه ولا من كلشي، يعني ضروري الانسان خصو يذوق. يعني كتبغي تحرك. كما كتشوفوا يعني كتولي عجينه. وهذه هي الطريقه ديال الكروكيطاز ديالي. حق انا صراحه تعلمتهم هنا، ما جيتش معلمه، تعلمتهم هنا. وكيجيو ألد ما كان، ألد ما كاين. كيجربوهم بهذه الطريقه اللي قلت لكم وغتشوفوا. ودابا غنطفي على البوطه بارك على، حيت راه دقتها طابت هي هذيك. حيت كاين راه الناس كياكلوها هكا ماسه، كياكلوها قبل ما تقلى. دابا غنطفي عليها بركه ان شاء الله. غنزولها ونديرها في هذيك المقله نيت باقا حدايا اللي درت فيها الصدر ديال الدجاج، اللي شحرت فيها الدجاج، غنديرها فيها ان شاء الله باش تبرد. وما كنعطيهاش الفورمه دابا حتى العشيه، حيت حاميه. دابا راه ما تقدريش تعطيها الفورمه وهي حاميه. بسم الله. كنديرها في هاد المقله هذه، كنغطيها ببابي سلوفان، كنغطيها مزيان باش ما تدخلهاش الريح، حيت دخلها الريح كدير لي ديك الجلده من الفوق. انا ما بغيتش هذيك الجلده كتخسر لي العجينه. كنغطيها مزيان ببابي سلوفان باش ما يدخلهاش الريح. ها نتوما كيف كتجي، ولكن راه دابا حيت سخونه، ملي كتبرد شويه كتشد راسها باش كتاخديها وكتعطيها الفورمه. انا كنديرهم شويه كبابرين. علاش؟ حيت ما كياكلوهمش في ابيريتيفو، كياكلوهم ليا في الماكله. كنديرهم شويه كبار، واللي كيديرهم في الريستورانتيس باش ياكلوهم في ابيريتيفو كيعملوهم صغيورين. اما انا لا، كياكلوهم لي في الماكله كنديرهم كبار باش نهني راسي. دابا شنو غنحتاج؟ قلت لكم بابي سلوفان. كما كتشوفوا كنغطيها هكا بهاد البابي سلوفان باش ما يدخلهاش كما قلت لكم الهواء. وحتى العشيه كنلقاها بردات. هذيك الساعه كنعدلها. شنو كنحتاج؟ ملي كنجي نعدلها كنحتاج البيض كنطربو مزيان هكا. كندير له البيض كنطربو مزيان. وكنحتاج خبز محكوك سميتو شامبيليون وباراياو. كنهز ديك الفورمه اللي صايت كنديرها في البيض مطرب مزيان، وممكن نخرجها من البيض كنديرها في الخبز المطحون. ومن الخبز كنستفهم في البواطات
وما بين الصف والصف كندير هاد البابي نيت وكنعمر البواطه ديالي وكنديرها في الفريغو. ثاني كندير شحال ما بغيت كنجبد، كندير بواطه، كندير جوج، كندير لا قسم الله. وملي كنبغي نجبد كنجبد الحساب تاعي اللي بغيت. وكما قلت لكم هذه هي الماسه ديال الكروكيطاس ديالنا. دابا كنغطيها هكا مزيان وكنحطها على جنب حتى العشيه ان شاء الله. كنلقاها بردات، كنوجد ليها البيض كما قلت لكم والخبز المطحون. كنبقى نعطيها الفورمه ديالها وكنديرها في البيض. هو الاول من البيض كنديرها في الخبز، من الخبز المطحون كنديرها في البواطه وكنستفها وكنديرها في الفريغو. وهذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم. ايوا وصلنا لنهايه الوصفه. اللهم اغفر لنا ولكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.